Salam alaikum, في هذا الفيديو غادي نشوفو des méthodes simples pour calculer les probabilités. ولكن قبل غادي خصنا نكونوا عارفين واحد 3 ديال الحوايج. هادشي راه ديجا تكونوا شفتوه في الكور، ولكن هنا غنديرو دي رابيل. لا بروميير فورمول هي لا probabilité ديال A انتر B، الاحتمال ديال التقاطع ديال هاد جوج ديال لي زيفينمون. هي لا probabilité ديال ليفينمون الاول مضروب في لا probabilité ديال ليفينمون الثاني ساشون الاول. هذه لا فورمول ديال لي probabilité كونديسيونيل. الحاجه الثانيه اللي خصكم تعرفوا هي الا بغينا نقولوا ان ال AB ان سيستيم كومبلي. باش يكون هذا ان سيستيم كومبلي خص يكون لانترسيكسيون ديال هاد الجوج ديال لي زيفينمون هي لونسومبل فيد، يعني A و B ما عمرهم يتقاطعوا. اي الشرط الثاني ان A يونيون B تكون هي اوميغا، هي لونيفير. يعني خص يكون بحال هاد الشكل هذا. الى عندي لونيفير هو هذا، خص تكون A و B دايرين بحال هكا، لونيون ديالهم يعني اذا جمعتهم عطاني لونيفير، و لانترسيكسيون ديالهم هي لو فيد، يعني ما عمرهم يتقاطعوا. A و B هنا كاع ما كيتقاطعوا. والحاجه الثالثه اللي خصني نعرف هي هاد لا فورمول ديال لي probabilité توتال، اللي هادي غادي نحتاجوها بزاف ديال لي كيسيون. ولكن باش نطبق لا فورمول ديال لي probabilité توتال خص يكون عندي ان سيستيم كومبلي. اللي غادي نختارو هنا هو AB، وهاد لا فورمول دي بروبا توتال غادي نابليكيها على ليفينمون سي. دونك شنو غادي تجيني هي بي ديال سي انتر A، هذا ديال السيستيم كومبلي، بلس بي ديال سي انتر بي. يعني بحال غتكون سي هنا، الا كان هذا هو ليفينمون سي مقسوم على جوج ديال الحوايج. هي هاد لابارتي الاولى اللي بالكحل، و لابارتي الثانيه اللي بالزرق. هاد لابارتي الاولى اللي بالكحل ها هي سي انتر A، هي هادي. شنو غادي نزيد نجمع عليها؟ شنو غادي نزيدها لابارتي اللي بالزرق. لابارتي اللي بالزرق هي سي انتر بي، هي هادي. دونك غادي نشوفو دابا واحد ليكزومبل ديال ان كونكور ديال الاو اس سي. عندي une agence de voyage propose à ses clients les deux formules suivantes. La formule ديال l'hôtel noté H et la formule club noté C. هنا عندي 30% ديال لي كليون choisissent H et 70% l'autre. Le choix des clients est indépendant. Donc le choix des clients est indépendant. يعني واحد ما كيأثر على الآخر. Et l'agence distingue les voyages effectués en France et ceux à l'étranger. Parmi les clients ayant choisi C, 40% effectuent leur voyage en France et 60% à l'étranger. Et parmi les clients ayant choisi la formule H, 80% effectuent leur voyage en France et 20% à l'étranger. Donc عندي هاد لي دوني هادو خصني نعاود نكتبهم. شنو عندي؟ لو كليون ملي كيجي لاجونس شنو غادي يختار؟ غيختار سوا لا بروميير فورمول اللي هي اش، ولا غادي يختار سي. شنو هي هنا عطيني 30% غادي تختار اش، يعني شحال 30% اللي هي 0,3 اي 70% لوطخ. هادي اللي بقات باش نكمل واحد. من بعد l'agence distingue les voyages effectués en France et ceux à l'étranger. يعني l'étape الاولى هو غادي يختار واش لا فورمول اش ديال لوطيل ولا لا فورمول سي، ومن بعد غادي يختار واش لو فواياج غادي يكون
la France Nice ou là à l'étranger. Donc on a dit que l'agence distingue des voyages effectués en France et ceux à l'étranger. Parmi les clients ayant choisi la formule C, من بين الناس اللي اختاروا la formule C, 40% effectuent leur voyage en France. يعني 40% منهم 0,4 effectuent leur voyage en France. Et 60% à l'étranger. 0,6 à l'étranger. كذلك بالنسبة للH. بالنسبة للH. Et parmi les clients ayant choisi H, 80% effectuent leur voyage en France. Donc il y en a 0,8. Ou les bras 0,2 à l'étranger. Donc هذه ضرورية. نشوفوا la première question. Un client se présente à l'agence. Calculer la probabilité. Calculer la probabilité qu'il choisisse un voyage à l'étranger en formule C. On a le 1A. La probabilité qu'il choisisse un voyage à l'étranger en formule C. هنا بحال طلبوا لي الاحتمال ديال انني نحسب الاحتمال ديال un voyage à l'étranger en formule C. يعني خصني التحقق ديال هاد جوج ديال لي زيفينمون ديال انه يكون à l'étranger en formule C اللي هي P ديال E inter C. P ديال E inter C في لا فورمول اللي كنا كتبنا قبل هي شنو؟ هي P ديال C فوا P ديال E ساشون C. هنا ممكن نبدا ب E ولكن انا غادي نختار ليفينمون اللي عندي في المعطيات. بحال دابا هنا P ديال E ساشون C هي هادي P ديال E ساشون C. P ديال C خلاص راه عندي. P ديال C هي 0 فوا 7 فوا P ديال E ساشون C هي 0 فوا 6 اللي هي 0,42. La deuxième question. Calculer la probabilité qu'il choisisse un voyage à l'étranger. يعني شنو خصني نحسب P ديال E. P ديال E هنايا كيفاش نقدر نوصل لها؟ هاد ليفينمون هذا عندي جوج ديال الطريقة، سوا نمشي من C ل E ولا من H ل E. دونك من هنا كتبان لي انني غادي نخدم بلا فورمول ديال لي بروبابيليتي توتال. ولكن قبل شنو خصني نقول؟ خصني نقول بلي ان H لو سيستيم H C est un système complet. علاش راه ان سيستيم كومبلي؟ حيت H انتر C ايكال لو فيد. ميمكنش ان كليون يمشي يختار هادو بجوج، يختار لوطيل ولا فورمول كلوب في نفس الوقت، غادي يختار وحده فيهم. اي لو H يونيون C هو اليونيفير. عندنا لونسومبل ديال لي كليون اللي غيختاروا لا فورمول H الا زدت ليه لونسومبل ديال لي كليون اللي غيختاروا لا فورمول C راه هو لونسومبل ديال لي كليون كاملين. دونك الشرط ديال ان H لو سيستيم H C est un système complet راه محقق. دونك هنا ديريكتومون غادي نمشي نابليكيها. دونك قلنا هي P ديال E انتر H بلس P ديال E انتر C.
اللي هي P ديال H fois P ديال E sachant H plus P ديال C fois P ديال E sachant C. هادو كاملين راهم عندي. P ديال E sachant H هي هادي. P ديال E sachant H هي 0,2 fois P ديال H اللي هي 0,3 plus 0,7 fois 0,6. Alors, soit هاد لو شومان هذا و هذا، يعني هادي من هنا جات هاد البلوس هذا، دونك سوا غنضربو هذا في هذا او بيان هذا في هذا، دونك هي لا سوم. لو ريزولتا هنا غادي يكون 0,42 هنا 0,06، دونك هي 0,48. ندوزو لا كيسيون الاخرى. Sur la question C. Il demande un voyage à l'étranger. Calculez la probabilité qu'il choisisse la formule C. La question C. Il demande un voyage à l'étranger. Il y a la donnée اللي عطاونا. Et شنو بغاو la probabilité qu'il choisisse la formule C. بغينا la probabilité qu'il choisisse la formule C. ولا donnée اللي عطاونا هي أنه il demande un voyage à l'étranger. يعني P ديال C sachant E. دونك هنا شنو غادي ندير؟ أنا شنو كنعرف بلي P ديال E sachant C fois P ديال C égale à P ديال C sachant E fois P ديال E. هادي علاش؟ حيت E انتر C راه هي نيت C انتر E. إلا جيت نديفلوبي هنايا شنو كتعطيني؟ هادي هي P ديال E fois P ديال C sachant E كتساوي P ديال C fois P ديال E sachant C. ومنها ممكن نجبد هادي اللي خصني انا. دونك P ديال C شنو هي؟ P ديال C sachant E هي P ديال C fois P ديال E sachant C sur P ديال E. هادي ديجا عندي دونك هنايا P ديال C 0,7 P ديال E sachant C 0,6 على P ديال E. P ديال E اللي ديجا كنا حسبناها قبل هي 0,48.